السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ اش اخباركم؟ كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير ولا خير. اليوم تشارك معكم sablé prestige، شي حاجة جديدة اللي كتجي راقية وزوينه. كما كتشوفوا عجينه الصابلي راه عندي ف la machine، غادي نطبعوا بهذا الطابع هذا اللي هو على هذا الشكل هذا، ما مشنفش في الجناب، زوين وكيجي مزيان. انا غنوريه لكم في على حساب هكا الصابلي وال motif ديالو بحال هكا، يعني راه هو كيفاش داير. كتشريو حتى هو زوين راقي اللي غادي ديروا به الصابلي ديالكم كيجي مزيان. صافي كنكونوا مديوبين الشكلاط ديالنا، اي شكلاط كينجح لكم ديروه. انا كندير Gala، بالنسبة دابا البرد نديرو Gala ما تيجي مزيان، يعني ما كيدوبش لينا. mais كيكون الصيف كنديرو نوعية جديدة اللي كتكون ما كدوبش لينا، شي حاجة اللي كتكون بحال ماكا وبحال شكلاط، اي شكلاط، يعني اي شكلاط بلا ما نقول سميات، اللي كيكونوا زوينين وكيصبروا لنا في الصيف. كتسولي بائع الحلوى وكيقول لكم هذا راه مزيان ما تيذوبش، يعني واخا الشمس واخا هذا ما كيطلقش لنا ديك يشوه لينا الحلوى. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. كما كتشوفوا كيكون عندنا ال motif زوين، كنقعدوا نديرو غير بمعلقه صغيرة باش كيدخلوا لنا دوك الحفيرات كاملين ديال ال motif. زواقات زوينة، يعني شي حاجة راقية وزوينه. كنتمنى ان شاء الله ديروا هاد الصابلي. لما لا، انا بغيت نشارك معكم الحلويات ديالي فيه، وانتم يكون عندكم الخاطر باش تخدموه ان شاء الله. انتم كما كتشوفوا انا كنحاول ندير معكم les commandes ديالي، باش يعني هادشي راه من عندي لعند الناس، ماشي شي حاجة اللي حنا كنخدموها غير شوية وكنعيط للدار، لا، هادو les commandes ديال الزبون فيما كان كنخدموا ليه. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. كنخدموا خدمة نقية وزوينه كما كتشوفوا. صافي كنديروا الشكلاط ديالنا، كيكون عندنا الفريكو خاوي كنبقى نحطو فيه الشكلاط باش كي يجمد لينا ديك التجميده الاولى احسن، يعني ملي كنخرجوه راه كيبقى لنا مزيان. صافي ما كنبقاوش نديروا الشكلاط في الثلاجة، ديما الحلوة سمعوا النصائح اللي كتعطيكم الحلاويه. كما كتشوفوا الصابلي طاب، مونطينا على هذا الشكل. كنشدو الصابلي كنديروا l'arôme ديال كليكوز، او كنديروا فيها l'arôme د الحامض ولا ليمون ولا اي نكهة بغيتو نتوما، le confiture اللي بغيتو. كنحطو وكنلصق عليه، نثبت عليه داك الشكلاط ديالنا، وكنديروا فيه الزعفران الحر. الزعفران الحر ديال الحلويات كيكون عندنا هذا شي حاجة جديدة وراقيه، بغيت نوصلها معكم ونوضحها معكم، شي حاجة زوينة كما كتشوفوا، اللي ان شاء الله غادي تشوفوا عندي بزاف ديال الاشكال في هذا ال motif هذا. غادي نوريه لكم صابلي شي حاجة راقية اللي تزيني بها الطاولة ديالك، وتزيني بها البلاطويات ديالك، وتزيني بها الحلويات ديال المناسبات ديالك. حتى لا كانت عندك غير عراضات تقدري ديري هاد الشكل هذا كيجي زوين. كما كتشوفوا حلوة راها باينة بلا ما، كما قلت لكم هذا الشكل اللي وريتكم مع اشكال اخرى. يعني عندي حفل عقيقات مولودة كما شفتوا، درت مع هذاك الصابلي اللي كتشوفوا. عندي كعب الغزال، عندي النوكا بالكاوكاو، شوفوا كي دايرة غزاله، عندي التمر مديكوري مزيان، يعني على حساب المولوده، شي حاجة راقية، شي حاجة مزيانه كما كتشوفوا. الحلوة ديال اللوز، يعني الشكل ديال التومه، لان المنظر ومذاق. عندنا هذا الشكل هذا اللي راقي زوين، الصابلي 3 pièces بالشكل حتى هو بيكيمون، شي حاجة زوينة. وكما وريتكم الصابلي ديالنا راه عاطي المنظر في الحلوة ديالنا، وغادي تشوفوا ان شاء الله في البلاطو كي جا شي حاجة دايزها الكلام. كنتمنى ان شاء الله تديروا بهاد البلاطويات، وغادي نوريكم اشكال اخرى في هاد الشكل هذا، مناسبات اخرى غادي تا هما نديرو لكم في هاد الفيديو. صافي درنا الحلوة في بلاطويات كما كتشوفوا، شي حاجة راها عاطيه العين بلا ما نهضر. بلاطويات جاو زوينين وجاو الاشكال واضحين وباينين. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد البلاطويات دياولي اللي هما مزيانين، وغادي تشوفوا ان شاء الله اشكال اخرى في الشكل اللي انا وريته لكم، باش ان شاء الله كلشي يديروا فيه بزاف ديال الاشكال. انا حاولت ندير معكم ونوريكم les commandes ديالي اللي كنخدم بها الشكل اللي وريتكم. هادشي اللي كنبغي نوصل، لان ماشي كنخدموا غير شكل فيه غير كمية صغيرة ونقول لكم انا درت، لا، هادشي راه من عندي لل client، شي حاجة top دايزها الكلام، الناس كتعجبهم، les commandes اللي هما الاقبال عليهم كما كتشوفوا هانتوما، شكيلات راقيين وزوينين، ومع السفوف مع سلو اللي كيكون على حسب المولوده، وشي حاجة راها باينة. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وديروا لنا like واشتراك وتتبعوا القناة من الاول حتى الاخر وتبارطاجيوها مع العائلة والاحباب. انا كنحاول ديما نشارك معكم الاشكال دياولي و les commandes دياولي باش كلشي يوصلوا الجديد. كنتمنى ان شاء الله تدعموا القناة باش تشوفوا الجديد وتشوفوا الحلويات اللي هي كتكون باينة، يعني راه من عندنا ال client. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم، واللي ما عرف شي حاجة مرحبا، والتليفون راه هو في القناة، راه كاين في الفيديوهات، الا قلبتوا عليه راه كاين. كتبوا لي في les commentaires وانا ان شاء الله نتواصل معكم. ديروا النوامر ديالكم، اللي بغى شي حاجة مرحبا. سلا الرباط وما جاورهما مرحبا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ومازال ان شاء الله راه كاين ما يدار وكاين ما يتشاف. قناة راها عامرة بالشهيوات، حتى ما كانش les commandes ديال الحلوة وديال البساط اللي كنخدموا العراسات والعواصر، راه كاين les commandes روتينات ديال الدار، كاين كلشي اللي بغيتوها كاين عند حلويات امينه للمناسبات. بارطاجيو وديروا لنا like واشتراك باش توصلوا بالجديد ديالي، وسمعوا نصائح اللي هي كنقول لكم اللي راها مهمة بزاف، وطلعوا القناة باش ان شاء الله تبان كلشي يشوفها. كنتمنى ان شاء الله ديروا بهاد النص. كما شفتوا شكيلات اللي وريتكم هما هادو، وعندنا بالصابلي بالشوكولاط الاسود ومدايرينو ب décoration اللي هي شي حاجة ثاني جوهرات صفرين، كيجيو واعرين وكيجيو زوينين. انا ان شاء الله غادي نوصل لكم ال commande كامل حتى هو فيهم باش تشوفوا الجديد ديالي وتشوفوا كيفاش كيجيو. شي حاجة دايزه الكلام، هانتوما نجيمات ديال ال doré، شي حاجة دايزه الكلام. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ويعجبكم الصابلي، باش ان شاء الله كلشي يدير بحسابه وتبارطاجيو مع العائلة والاحباب. انا كنقولها وكنعاودها، طلعوا القناة دعموها باش تنجح ان شاء الله. انتما شكل اخر، commande اخر درتو مشى للدول العربية. شي حاجة انتما كما كتشوفوا décoration بالحجر اللي ملون، راه كيدير الثمن شوية داير، ولكن نتوما خذوا على حسب اللي بغيتو. كي ال pistache هانتوما كما كتشوفوا شي حاجة دايزه الكلام. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا اللي شافوه يبارطاجيه باش يتوصلوا به الناس كاملين، وباش ان شاء الله كلشي يدير بحالو شي حاجة مزيانه. انا كنحاول نوريكم الشكل وكنوريكم الحلويات اللي مشاو معاه، يعني شي حاجة هانتوما باينة، الشوكولاط، شي حاجة كنغيروا المنظر، وكنحاول نوريكم ملي كنكون ندير الحلوة في البوليستير، يعني كنقادها لل client شي حاجة مزيانه، وكنديروا على حقها وطريقها باش توصل للزبون مقاده مصايبه، غير بشوية حتى كنكملوا الشكل كامل. هانتوما كما شفتوا الحلوة راه مفينيه باللوز cassé، الشكل ديال السبوله اللي هي على هذا الشكل هذا، حيت السبوله فيها بزاف ديال الاشكال. عندنا هذا الشكل هذا اللي هو تا هو. درنا بالصابلي بالشكلاط، ودرنا الشكلاط اللي هو مغير، هرسنا الابيض بالكحل تيجي بحال هكا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. حاولت نكمل البوليستير ديالي كامل، الحلوة اللي غادي تمشي لل client شي حاجة مزيانه. درنا هاد الشكل هذا ديال بابيو، كنقولوا ليه بابيو، شي حاجة زوينة. اللي بغى شي حاجة كنديروها ليه، حنايا غير كنخدموا وتنخدموا بخدمة نقية وزوينه. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. انا شاركت معكم les commandes ديالي اللي هما مشاو بكثرة، شي حاجة دايزه الكلام وشي حاجة اللي هي تاكلي وكتعرفي شنو كتاكلي وكتعرفي شنو دايه. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. اشكال اللي هما راهما باينين. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، تبارطاجيوه باش يوصل ان شاء الله لكل شيء. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. كنتمنى ان شاء الله ديروا لنا like واشتراك وتتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش ان شاء الله تشوفوا حلوياتي. كما شفتوا ال commande كامل انا وريتو لكم. ها هو الشكل الاخر، عندنا هنايا الفقاس باللوز، عندنا غريبة ديال اللوز والكركاع، شي حاجة top مذاق الليمون فنه. عندنا كعب الغزال اللي هو منقوش من الفوق. هانتوما كما شفتوا الغريبة ديال اللوز شي حاجة معلكه وزوينه. كعبه اللي كتشوفوا من داكشي الرفيع جات طيبة وجات باينة مزيان. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو باش تشوفوه، باش ان شاء الله يوصلكم الجديد ديالي. ديروا لنا like واشتراك. حنا كنحاولوا نقاد معكم les commandes ديالي اللي كنوصل للناس داخل الوطن او خارج الوطن. اللي بغى شي حاجة كنوصلوها ليه. كما كتشوفوا، شوفوا الفقاس كي داير تبارك الله، مخرج غير بوحديتو، اللوز فيه محمر من الداخل ومن برا، جاي خاوي زوين. يعني الفقاس ما كيكونش مدقص. يعني بغيت نوصل لكم شوفوا كي داير، يعني جا فتي زوين. واللي بغى الفقاس راه هو ف la chaîne. ونعاود ان شاء الله غادي نشارك معكم ثاني فيديوهات اخرين باش ان شاء الله تشوفوا كيفاش كيجي. كما وريتكم الكركاع راه هو كيجي شي حاجة مزيانه، والكعب الغزال راه هو باين. الحلوة كلها كتهضر راسها باش ان شاء الله تدعموا القناة. انا حاولت نخلي الفيديو كما هو باش نهضر على خاطري ونقول لكم داكشي اللي كاين، وانتم ما تبخلوش عليا بال partage ودعموا القناة. الله يجازيكم بخير، راها كتستحق المشاهدة وكتستحق انسان يستافد منها. اللي كنعطيكم انا كنعطيكم يعني مقادير ونصائح اللي ما تخافوش من الحلوة. يعني اي حاجة بغيتو ديروها كنعطيكم نصائح باش تنجح لكم. كنتمنى ان شاء الله تديروا بهاد النصائح اللي كندير معكم ديما. اي فيديو كنكون كنمونطي قدامكم راه تنقول لكم تبعوا المقادير من الاول حتى الاخر، وكنوريكم كيفاش تخدموا، كيفاش الحاجة اللي تنجح لكم واللي ما غتنجح لكمش، باش ان شاء الله كلشي يولي يخدم في دارو لما لا. واللي عنده les commandes راه باين فين غادي يخدم، اللي فيما كان الانسان قريب ولا بعيد راه باين، كل حلوة كتوصل فيما بغيتو. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. حنا كنخدموا كما قلت لكم برا والداخل، يعني راه الحلوة كتمشي حتى لبرا، الدول العربية ولا الدول الخارجية، يعني اي بلاصة كنوصلوا ليها الخدمة ديالنا. كنتمنى ان شاء الله ديروا لنا like واشتراك وديروا لنا partage ان شاء الله.